Bonjour à toutes et à tous mes amis, aujourd'hui on va préparer graouche. C'est une recette maghrébine, tunisienne, marocaine, algérienne. C'est une recette qu'on utilise pour le café et on le prépare surtout pour la période de Ramadan. Les ingrédients pour notre recette, alors il me faut de la farine et des sirops de miel que fait à la maison, 2 cuillères à soupe de vinaigre, un verre d'huile végétale, un verre d'eau, un verre d'eau de fleur, un verre de beurre, graines de sésame, l'équivalent d'à peu près pour 500 grammes par exemple. J'ai pris pas tout à fait 50 grammes, une cuillère à café de fenouil mixé, de graines d'anis mixé pareil, de cannelle, une cuillère à café de levure et graines arabie. Voilà, et c'est pas une obligation, c'est juste pour parfumer. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette. اهلا وسهلا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا قريوش روسيت تحفونه برشا ونستعملوها في المغرب العربي الكبير، معروفه برشا ونحضروها خاصه في وقت رمضان. شنو يلزمنا الروسيت هذيا؟ يلزمني الفارينه، انا ناخذ الفارينه خليط 500 غرام وتو نشوفوا مع بعضنا بالليكيد هذاك المواد السائله قداش باش نستعملوا اكثر ولا اقل. شنو يلزمني؟ الفارينه قلنا والعسل حاضر في الدار، واذا كنت تحب الروسيت راهي موجوده في كوزين ماليه. مغرفتين خل وكيس، نفس الكيس اللي تكيلوا به، نفس الكيس هذاك هو اللي تكيلوا به الماء زهر المكونات هذوكم، ومن بعد تلموا بالفرينه كيس زيت، كيس ماء، كيس ماء زهر، كيس زبده، مغرفه صغيره نتاع خميره جاتو، مغرفه نتاع قرفه وبس، وحبه حلاوه مرحيه وجلجلان مرحي وبسباس مرحي، وعندنا هذه المسكه الحره وماهيش حاجه ضروريه اذا كان مش متوفره عندنا. اول حاجه ناخذها نرحي المسكه الحره وبا ميكسي كريم، on va mixer juste pour parfumer, rien de plus. نرحيها هذيك باش تفوح لنا، هي راهي تفوح الحقيقه مي ماهيش حاجه ضروريه. نخليها كوتي وناخذ توا حاجه باش نحضر فيها. Je prends ma saladier et je prends tous les ingrédients. On va le mélanger avec l'eau de fleur et de l'eau. هذوما المكونات كلنا نخلطهم قبل كل شيء مع بعضهم باش يتفاعلوا مع بعضهم، ومن بعد نزيدوا الفارينة. ما خلوش حتى شويه برك، رحيناهم باش يتخلطوا. ناخذوا هاك السوائل الكل ونحطوهم، من بعد نلموا بالفرينه كيس الماء، ماء زهر والزبده، ونفس الكيس اللي كايلوا به هذاك هو كايلوا به الثاني الكل. من بعد تلموا بالفرينه. j'ai oublié de pincer le sel. On va ajouter une pincée de sel mes amis. نزيدوا رشة الملح اللي نسيناها. بعد ما خلطنا المكونات هذوك نزيدوا توا الفارينة بشوي بشوي حتى نلموا الماء هذاك jusqu'à l'obtient une pâte. Si on a besoin de la farine, on ajoute. Ça peut que on n'utilise que 500 grammes. خلط خليط نتاعي استحسن نخلط بيدي. travailler à la main. J'ajoute maintenant la farine petit à petit. نلم بالفرينه، نجموا ما نستعملوش الفرينه هذيك الكل، ونجموا نستعملوها. نزيدوا نحطوا الفرينه، وراهي كل فرينه كيفاش، فما فرينه تشرب الماء برشا وفما فرينه لا. اذا كان الفرينه جاتكم معناها شربت كل هذاك الليكيد اللي حاطينه كل شرباته سي بون. سينو اذا كان بقيتو ناقصين تنجموا تزيدوا راهو الماء زهر باش تلموا العجينه نتاعكم، فمش حتى مشكل. Voilà les amis, j'ai pas utilisé tout à fait le 500 grammes,
ça dépend les farines. Supposons que vous avez mis et il manque d'eau, vous pouvez ajouter de l'eau de fleur au lieu de l'eau, ou ajouter de l'eau de fleur. Mais c'est bon, moi je pense que j'ai utilisé 400 grammes. J'ai mis 500 grammes, je n'ai pas utilisé tout. المهم الكيس اللي تكيلوا بيه هذاك وتلموا العجينه بالفرينه حتى تتلم لكم العجينه اللي تحبوا عليها، تكون عجينه لينه ما تكونش يابسه، باش ما تكونوا في بالكم ما تكونش العجينه تكون لينه. Voilà, on va travailler un petit peu la pâte et on va le laisser se reposer 15 minutes et après on va voir la suite. وهاكم شفتوا على العجينه كما تشوفوا العجينه امبيكابل. ما تحبش ياسر عجينين كيما الخبز، مي تعجنوها شويه كمان. نقسموا توا العجينه هذيك باش نجمو نخدمو ترونكيل من بعد. Je prends un sachet de congélation. On va le laisser se reposer. على ترتاح مدة 15 دقيقة ونرجعوا لها. نحضروا الزيت للقليان. On va préparer l'huile pour la friture. Huile végétale. استعملوا زيت عادي، ما تقلوش بزيت زيتون ردوا بالكم. تحضروا الزيت ما فيه الكفايه باش تتغطى كعبة القروش. حطوه على النار، على نار هاديه قبل ما نبداو. Pas tout de suite. On le met sur le feu lorsqu'on commence à travailler, préparer au moins un plateau et après on l'allume. On le met sur le feu, pas feu doux. Et après, on va voir la suite, mes amis. Après 15 minutes, on va commencer à préparer notre gâteau. نبدو نحضر القراوش نتاعنا. ديما العجينه ما تخافوش منها، وقت تجيكم نفرضوا لي هي جاتكم طريه برشا خاطر الزبده ما تعرفوا تتحل كي تسخن، خاصه في السخانه. نجموا تحلوا بشويه فرينه، تزيدوا شويه فرينه العجينه نتاعتكم وتزيدوا تخلوها ترتاح شويه وتبدوا تخدموا. ما تخافوش منها، معناها اي حاجه عندها تنجموا تصلحوها. تعملوهاش تحلوهاش رهيفه برشا، با ترو ايباس با ترو فين. On va commencer par le tampon tout d'abord, si vous avez un tampon. Après, je vous montre à la main comment on le fait. Tampon, c'est très facile et on le trouve partout. تاخذوا العجينه بتاعتكم كيما تشوفوها، 1 2 3 4 5. ناخذ 3 خلي كان زوز que 2. après نقلبها. نجموا بالطريقه دي تحضروا القراوش نتاعكم. نوريكم طريقه اخرى. Je vous montre autre chose. ناخذوا الطريقه هذه، قصوا زيد تقصوا بالكدا. انا قصيت فيت باش نوريكم، ومن بعد تو نوريك بالكدا كيما هكا، واحده ورا الاخرى. تاخدوا هكا تقصوا الجناب باش تجيكم مزيانه، وتنجموا تكبروا في الكعبه. انا عملت لكم لو بلو رابيد بلو فاسيل بور vous arriver. تحطوهم لتري هذاكم فوق بعضهم وتقصوا الجناب باش تجيكم متحوفه الكعبه، وتاخذوا بالطريقه هذه. هي ماذا بيكم الحلو ديما الحلو، ماذا بيكم ديما يبدا صغير، الكعبه تبدا صغيره، شبيه الكعبه تبدا كبيره. الطريقه هذيك تو نوريكم طريقه سهله بكل اي واحد ينجم يحضرها. ناخذ الطريقه هذه
هذه، قصوا بحد بسكينه، مش راه بالضروره عندكم هذه الحلوبات، هي مزيانه تزين لكم، تاخذوا عشوائيه الطريقه هذه. n'importe comment. Après vous sortez votre doigt de cette façon et hop vous le tirez. Je vous montre d'une autre façon plus facile. اسهل عمليه هذه نجموا تعملوها زاده، سهله برشا. تاخذوا لين تاع المكسر نتاعكم et je prends de cette façon. ناخذ بالطريقه هذه، طريقه سهله بكل اي واحد ينجم يحضرها. تقرصوا على جنب. زيد نعاود لكم مرحله باش نتعديو القليان. ناخذ بالطريقه هذه بالعقل، زيد نعاودو المرحله، ومرحله سهله برشا هذه. تلصقوا العجينه تاعكم بالجناب، عقد ما نخدموا نغلطوا ونصلحوا رواحنا بيدينا. تعملوا الشكل تحبوه انتم، الزينه تحبوها انتم. عقد ما تكبر الكعبه تجيك اكثر خيوط فيها. انا ما نحبش الكعبه كبيره. تحبوا كعبه كبيره تبدو بالطريقه هذه، والعجينه عقد ما تجبدوا هي زيد تجبد. فوالا نحب نوريكم باش ما خاطر فما ناس عندهم مشكله مع الزينه هذه، وهي راهي سهله بكل. تخرجوا العجينه تاعكم شويه بشويه، تقصوا هذاك نحو، تبدو كان تحبوا كعبه كبيره. فما طريقه اخرى اسهل، كان ما عندكمش ديما تبدو تجبدوا نفس الحكايه. بعد بالفرشيطه كي تقلوا تحلوا الكعبه تاعكم. Voilà mes amis, on va passer à la friture. تو نمشيو باش نعديو القليل. الزيت نتاعنا سخن، نحطو فيه توا، نبداو بشويه بشويه، نحطو الكعبات نتاعنا. ونحضر توا العسل نتاعي، جو بريبار المياه كو دو موا. Voilà mes amis, je prépare le miel. Je l'ai préparé à la maison. Si vous voulez voir la recette, elle est sur ma page Cuisine Maria. J'ajoute des graines de sésame et je ne le chauffe pas. ما نسخنش العسل نتاعي.
Voilà mes amis, comme vous voyez notre recette est à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de les préparer. J'espère que vous allez l'essayer chez vous. Prenez le thé avec ça ou le café. C'est très bien, c'est parfait, surtout pour l'après-midi. كما تشوفوا صحابي وحبايبي القراوش حضرت. القراوش سهله برشا الحقيقه باش نحضروها، وراهو فما 1000 طريقه باش نحضروا القراوش. هذه طريقه من الطرق نحضر بها القراوش. عندي برشا طرق اخرين وان شاء الله ربي يسهل باش نوريكم كل مره روسيت وكلهم كيف مي كل واحده كيفاش نحضروها وكل لي زانغريديون تاعها. ان شاء الله عجبتكم الطريقه وان شاء الله تجربوها وان شاء الله تحطوها في الافراح والمسرات وتحضروها في الافراح والمسرات. يا ربي تبقاو على خير وان شاء الله رمضانكم مبروك، كل عام وانتم حالين بخير.